السلام عليكم خوتنا، la page تاع ناس الغربه، وين ما كنتو في كاع اوروبا، في فرنسا، في ايطاليا، في اليونان، في بلجيكا، في بريطانيا. رانا في تركيا، في اسطنبول، في التقسيم exactement. رانا في التقسيم كما راكم تشوفوا، ساحه الميدان، تقسيم ميدان. راهو معنا خونا رشيد الجزائري القاطن بحي عين نعجه. راهو يحكي لكم واش صرا له هاد 3 ايام الاخرين بعد ما كان في طريقه الى اليونان. راه معكم خونا رشيد. السلام عليكم. هذا وين جيت، هذا وين تلقوني، الحمد لله. دخلت بر على ايديرنا، حكموني الشرطه تاع اليونان في بصماله، ردوني، عطوني les gendarmes تاع تركيا، خلوني في ايديرنا بت وتلقوني مزيان اللي ما رحتش اليابانجي، الحمد لله، بصح فيها خير. وكيش كانت الرحله تاعك منا على ايديرنا؟ والله الرحله راهي مليحه شويه، malgré tout كاين شويه شتا وشويه ابي، بصح راهي مليحه شويه بصح. رحت على البر الايديرنا، يعني البر. على البر ايديرنا، خدمت على خاطر ازمير شحال من خطره من تشاناكالي. خرجت déjà على ازمير على طريق البحر. خرجت على طريق البحر، خرجت على تشاناكالي وحكموني la marine ثلاث خطرات. وسمعت بلي تيراو عليكم بالرصاص في الماء. تيراو علينا برصاص في الماء، حبوا يتقبوا لنا البوطي، بصح سلامات الحمد لله. عاودوا جابونا la marine تاع الترك، عاودوا ردونا، داونا les gendarmes، خلونا بتنا في ازمير، ومن بعد عاودوا ردونا لاسطنبول، قالنا لازم تخلصوا ولا عليكم على الكم. واش تقول انت يا خوتنا اللي محبين يجوا يزيدوا يحرقوا كيما انت على البحر هكذا؟ يجوا ان شاء الله يجوا. اللي يحب شويه يريسكي يروح على البحر، ماشي risqué، normal. واللي يحب على البر يتكل على ربي، sac à dos شويه غرس والماء ويروح على البر. صح في البر راهي لازم توصل تيسالونيكا، لازم تمشي واحد 300 كيلو، صح فيها خير ان شاء الله. ان شاء الله خويا رشيد، بارك الله فيك. هاد الفيديو كاع la page تاع ناس الغربه وين ما كانوا. ربي معك، ربي معك خويا. السلام عليكم.